السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعلن السيد طارق سكيتيوي مدرب المنتخب الوطني الرديف اليوم الجمعة 21 نوفمبر عن لائحة المنتخب الوطني الرديف التي ستخوض غمار منافسة كأس العرب 2025 التي تستضيفها قطر ما بين 30 نوفمبر إلى 18 دجنبر 2025. وكشف السيد طارق سكيتيوي عن لائحة التي ستسافر إلى دولة قطر إن شاء الله. وجاءت التشكيلة على النحو التالي: بداية بحراس المرمى التي شهدت حضور 3 حراس مرمى بحضور صلاح الدين شهاب ومهدي بن عبيد ورشيد غنيمي. وفي خط الدفاع حضر كل من حمزة المساوي ومروان الودني وأنس باش ومحمد بولكسوت ومحمد مفيد ومروان سعدان وسفيان بوفتيني وأيضا محمد بنتي. وفي خط وسط نادى كل على من أيوب خيري، خالد أيتور خان، محمد ربيع حريمات وصابر بوغرين وأشرف المهداوي ووليد الكارتي وأسامة طنان وأمين زحزح. واستدعى في خط الهجوم كل من يوسف ميري وحمزة النوري وعبد الرزاق حمد الله وكريم البركاوي وطارق تسدولي وأشرف بن شرقي وأيضا وليد أزارو. ونتمنى كل التوفيق للعناصر الوطنية التي ستمثل المنتخب الوطني المغربي في غمار منافسة كأس العرب إن شاء الله. كان معكم أخوكم إبراهيم من قناة كسب للمعلومات. أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله.